مبروك المنتخب المغربي لاقل من 17 عام بطل شمال افريقيا، والمنتخب الجزائري اخر منتخب يتاهل لكاس افريقيا التي ستقام بالمغرب. donc نقولوا هنيئا للمنتخب المغربي، هنيئا للفتيان ديالنا اللي بالمناسبة ما خلاو ما داروا، فازوا بالنتيجة والاداء ببطولة شمال افريقيا. ربحوا ربحوا، U17 يربح، بال U18 يربح، 14 يربح، 13 يربح. مغاربة عندهم مستقبل، عندهم جواره مستقبل، عندهم اكاديميه. وما راه غالب، محمد السادس خرج اكاديمية هذه، راه عندهم جواره الله يبارك. داك نستعرفوا صاي، راهم غير يربحوا، راهم غير يربحوا، راهم غير يربحوا. مبروك الاشبال الاطلس اقل من 17 عام بالعلامة الكاملة بعد فوز على ليبيا، فوز مستحق. مبروك الاشبال الاطلس لقب ابطال شمال افريقيا. اهلا اهلا اهلا، حقرونا حقرونا، عامل دراجي خويا، حقرونا. وتأهل المنتخب المغربي ثاني U17 بالعلامات الكاملة، العلامة الكاملة. حنا هضرت يعني نهضر العلامة كاملة الكاملة واه الكامله. المهم تاهلوا المنتخب المغربي من كلاساو ال premier، ربحوا ليبيا 3-1. باينة باللي يربح، كيف ما يربح؟ شو عندهم شبان، عندهم اللي يلعبوا، عندهم اللي يلعبوا. وغادي بصح غادي يتلاقاو علينا، غادي تعاودوا تلاقاو علينا وغادي تربحونا ثاني. غادي نزفطوكم دروك، كاع ما تقلقوش. دروك اللعب يتبدل، راني مزيرهم وكاع فاليزا باطل، ضربتهم فاليزا باطل. غادي دروك غير لتحت، صاي ما توالفوش. ربحتونا خطره سقطت لكم، دروك صاي، دروك غادي زفيط رويط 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 رويط، غادي غير لتحت وقدام. ما كاش زعاقه دروك، ما كاش زعاقه دروك، غادي نقدمكم، غادي ارجعوا جاش راجعكم ارجعوا. هاي المهم غير لتحت، غير لتحت المغاربة بصحتكم qualifiés ياه، غير لتحت ياه، غتكون ندوها شو حنا ندوها ياه. على بالي راكم خايفين منا، على بالي غير لتحت كاع. نتوما واش ما كتحسموش؟ نتوما واش ما كتمرقوش؟ واش بغيتو تخسرونا مع كلشي نتوما؟ وبزاف اصاحبي، وضربتو كلشي، والجزائر تونس مصر دابا ليبيا، وضربتو داكشي كامل، شمال افريقيا كاملة ضربتوها. اش باقيين تضربوا؟ او نتوما بغيتو تحقدوا فينا العالم كامل. نتوما تكيسوا على الجيران، حساو راه جيراننا هادو راه جيراننا، راه بهدلتوهم. ديتو كاس شمال افريقيا وتاهلتو نتوما الاولين وبالعلامه الكاملة وضاربين كلشي. اسكت انت حسومه. Alors فازوا على المنتخب التونسي ب2-0، فاتوا اليوم على المنتخب الليبي ب3-1، فازوا على المنتخب المصري ب2-1، وبهدلوا المنتخب الجزائري الشقيق ب3-0 ليفوزوا بذلك ببطولة شمال افريقيا. بالمناسبة المنتخب المغربي هو حامل اللقب ديال كأس افريقيا، المنتخب المغربي اللي غيكون هو مستضيف البطولة باذن الله ديال البطولة المقبلة ديال كاس افريقيا. هذا رباج مثلا، ابراهيم رباج يلعب في تشيلسي، ميسي man ميسي عمره اقل من 17 عام، ملاعبي معناتها هذا كور وحده ضد تونس، راهو يقلق يمشي الملاعب يزوز، اللي يحب يعظمه يعظمه، اللي يحب يتبركوا يبركوا، اللي يحب يطيحوا يطيحوا، يعملهم الكل. دار واش جبنا شي كاس اخر؟ ربحنا شي كاس؟ واش انا مشيت للسينما، خرجت من السينما قالوا لي راه دينا واحد الكاس. وزعما اليوم الحد زعما ما كاين لا رباح لا والو، ولا حنا ديما نربحوا اثنين ثلاثة الاربعاء الخميس الجمعة السبت وحتى هو نربحوا. ومبروك علينا الكاس، مبروك علينا الكاس، مبروك بطل شمال افريقيا، مبروك الاشبال ديالنا اقل من 17 سنه، قال لك حتى هما جابوا لينا الكاس وفرحوا المغاربة. هكاك نبغيك، ما كاين غير الاشبال الاسود، الاسود الاشبال، لابؤات لابؤات الاشبال، اشبال الاسود لابؤات، ما كاين. شوف كاس مورا كاس مورا كاس مورا كاس، واللي ما عجبناه انفقسوه. احسبوا معايا عافاكم، المغرب شحال دا من كاس هذا العام؟ صوت مرقات المغرب دا titre، تدخل فيسبوك سي المغرب دا titre، تدخل انستغرام تويت تدخل دا titre. بسم الله ما شاء الله، خدمة كبيرة يتنخدم، قابضينها طول وعرض، قابضينها كاع واش كاين. قولوا لي شحال تداو درهم. السلام عليكم. بجد والله شابوه للمغرب ودولة المغرب ومسؤولين المغرب. أكيد كل ده مش مجاملات، كل ده عن طريق التخطيط، كل ده ناتج عن التخطيط السليم للرياضة في المغرب. فشابوه لرئيس الاتحاد المغربي، شابوه لوزارة الشباب المغربية، شابوه للناس اللي شغالة على الرياضة وكرة القدم في المغرب. بجد ده أساس النجاح وأساس العدل، هم شغالين صح وعشان كده ناجحين. ألف مبروك عليهم وهنيئا لهم بهذا الكأس عن جدارة واستحقاق رغم غياب المحترفين، كانوا اللي مشاو للأندية ديالهم، ولكن الحمد لله انتصار رابع. اليوم ال U17 ضربونا احنا بربعة، ضربوا المنتخب الوطني، ضربوا تونس، ضربوا مصر، وضربوا ليبيا. ليبيا كنقولوا فريق شوية ضعيف، mais حنا ثلاثة عطاونا الحس، ها وداو اللقب عن جدارة واستحقاق. يعني الناس متفوقه عليك في الميدان، وهادشي هما اللي ما راضيينش، هادشي هما اللي متهربين منه، هادشي هما خايفين منه. هذا هو الشيء اللي مخوفهم.